ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله. الوغ لا فيديو ديال اليوم غتكون هي تاني فيديو على لو ميموار. ابخي ما هضرت لكم في لا فيديو الاولى على كيفاش اختاروا سوجي دو ميموار، واللي مازال ما شافهاش يمشي يشوفها راه كاينه في لاشين. اليوم غادي نهضر لكم على كومون ريوسير فوتر ميموار. الوغ اول حاجه تبداو بها هي لا ديفينيسيون دو بروبليماتيك سامبل كلير واللي كتجمع الطرافاي ديالكم كامل، واللي ما تنساوش ان لا ريبونس عليها تكون في لا كونكلوزيون. ثاني حاجه هو اللي خدام على غادي يدير اون ايتود في الميموار ديالو ما ينساش لو تيليشارجمون دي دوني، باسكو فاش كديروا راه كتنقص عليك النص ديال الطرافاي، احسن من انه حتى تسالي لا بارتي تيوريك وفاش تجي لا بارتي امبيريك ما تلقاش لي دوني، دونك تولي مضطر انك تعاود الطرافاي من الاول، وهذا الغلط راه طاحوا فيه شحال من واحد. ثالث حاجه هو فاش بداو لا ريداكسيون بداو من لو جينيرال فيغ لو بارتيكولير، وانتوما كديروا لا ريداكسيون ما تنساوش ديروا طابل دو ماتيير. دونك اون فوا تكتبوا لانترو شابيتر سيكسيون سو سيكسيون، اختاروا ليهم لي تيتر كونفينابل باش اون فوا ديروا انسيري اون طابل دو ماتيير تخرج اوتوماتيك. ما تنساوش ان لو كور دو تيكست كيتكتب اون بوليس دو 12 ولا سيتاسيون اون بوليس دو 10. عاوتاني لانترلين ديال لو تيكست برينسيبال هو 1.5 والسامبل بور لي سيتاسيون. ما تنساوش لا باجيناسيون، ما تنساوش لا نيميروتاسيون ديال لي طابلو ديال لي فيغور. دونك اون فوا تانسيريو ان طابلو ولا اون فيغور ما تنساولهمش لو تيتر و النيميرو. فوالا. عاوتاني حاجه واحده اخرى، ما تنساوش ان بين لي شابيتر سيكون لو ميم نومبر ديال لو ميم نومبر دو باج. باغ اكزومبل في الشابيتر الاول درتو 40 باج، الشابيتر الثاني ديروا 40 او على الاقل سوا تفوتوه سوا ديروا قل منه ب10 سوا تفوتوه ب10. دونك ليكار ما يفوتش 10. وعاوتاني الشابيتر الا كان فيه الشابيتر الاول اللي كانت فيه مثلا دو سيكسيون، الثاني حتى هو يكون فيه دو سيكسيون، دونك احترموا هذاك لو نومبر دو سيكسيون بين لي شابيتر. فوالا. دونك اي حاجه عندها اون ريلاسيون مع لا فورم وهذا راه غتلقاوها في لاباج فيسبوك. ثالث حاجه بغيت نهضر عليها اولا رابع حاجه هي انهم دو بريفيرونس تخدموا بار شابيتر وماشي بار بارتي. وهاد الحاجه نصحتنا بها بروف انكادرونط وحتى البروف اللي كانت قراتنا لا ميثودولوجي، باسكو الا خدمتو بار بارتي مثلا الا درتو غير دو بارتي فراه كتجيو عليكم دو انترو و دو كونكلوزيون، والصراحه الهضره كتقادا دونك كتوليو تعسروا دماغكم باش تخرجوا شي حاجه اللي مختلفه. الوغ دابا غندوز لكم لي بوين اللي تيفيتيو في لو طرافاي ديالكم. اول حاجه هو انكم تبداو لو بلان. لو بلان راه ما نسيتش نهضر عليه، مي باسكو بروف انكادرونط كانت نصحتنا هو ان لو بلان صايبو اون باراليل مع لا ريداكسيون، ما نبداوش بيه سينو غادي نتبلوكا. وصراحه النصيحه ديالها كانت في محلها. علاش؟ باسكو في الاول كيكونوا الافكار مازال عندك مش انت مازال ما عارفش شنو هما لي زارتيكل اللي غتبازا عليهم وشنو اللي غادي تحيدهم، دونك مازال الافكار ما بايناش عندك، مازال ما باينش شنو بالضبط علاش باغي تهضر. الوغ فاش كتبدا لا ريداكسيون لا افكارك كتبدا ترتب، كتكون مزيان قريتي لي زارتيكل اللي بغيتي تبدا بهم وكلشي، دونك افكارك كترتب. دونك من الاحسن انه اول حاجه تفكروا فيها هي باش غتبداو لا ريداكسيون، الشيء الاخر ابخي كله كيجي بالتسلسل. هذه الاولى. ثاني ايفيتيو ان طرافاي فولومينو، دونك ما تكتبوش كثرت لي باج و دو بريفيرونس. صراحه النصيحه اللي نعطيكم سيروا سولوا البروف اونكادرون ديالكم قولوا ليه شحال ديال لي باج اكزاكتومون اللي بغيتو تهضروا لي بغا ان طرافاي فولومينو ديرو، بغا طرافاي اللي ما يكونش كبير ديرو. لو بوين الثالث اللي بغيت نقول لكم هو انه ايفيتيو كوبيي كولي، باسكو راهي النهار د لا سوتونس الا لي جوري دو كيقلبوا كيلقاو لي باج كلها كتابه ما فيهاش دي سوس، غادي يقولوا فوالا دار هذا لينا كوبيي كولي. دونك من الاحسن انه راه بعدا ماشي غير من الاحسن، راه ماشي عيب، وانكم مثلا ديروا شي باراغراف او لا دو لين ولا شي حاجه وتهزوا واحد الباراغراف ماشي ارتيكل ولا ماشي ان اوتر طرافاي وتحطوه تما، غير هو غتفتحوا لا بارونتيز غتحطوا سميه ديال لوتور فيرغول لا دات دو بوبليكاسيون ديال داك لارتيكل ولا داك لو ميموار ولا داك لوفراج ولا شنو ملي جبتو، اولا في تجيو الباد باج وتحطوا لا ريفيرونس كوم سا قداش ما كان لو باد باج اولا المهم كانوا لي سورس كتار ديك لاباج كل ما كيعرفوا لي جوري كو راه درتو ان ايفور و فوز افي بيان شيرشي. داكوغ. دونك كنظن هادو هما النصائح اللي بغيت نعطيكم، وعاوتاني غادي نقول لكم الا نسيت شي حاجه سولوني افيك غران بليزير غادي نجاوبكم. ودابا ما غيبقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. من قبل منها
الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم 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 جيم، تابوناو معنا باش يوصلوكم مازال الجديد ديالنا، راه مازال ما ساليتش، راه مازال كاينه واحد لا فيديو اخرى على نهار ديال سويت ناس. دونك بارطاجيو لا فيديو مع كاع اللي كتعرفوهم غادي ينفعوهم، و ما تنساوش تمشيو دوزو لاباج فيسبوك، راه غادي نحط فيها شي حوايج غينفعوكم. ودابا غادي نقول لكم بصح السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.